Salam alaikum, je suis nouvelle sur YouTube. La chaîne ديالي غندوي فيها les achats sur internet. Donc j'espère que المحتوى يعجبكم وتابوناو معايا. اليوم في هاد لا فيديو على لابيلاسيون بار لا لوميير بولسي. شفت بزاف الناس كيسولوا عليها حتى انا كنت كنسول عليها. دونك اليوم غادي ندويو على لوميا فيليبس. دونك نتمنى نكون انا عاونكم بهاد لا فيديو. الوغ ديجا ليبيلاتور ديالنا سميتو فيليبس لوميا. هانتوما الا كيبان لكم فيليبس لوميا ادفانس. لا ريفيرونس ديالو هذا فيليبس بري. هي دي الا كتبان لكم بري 922 sur 00 بري 922 على 00 لوميا ادفانس. هاد لو باك كيجي فيه ليبيلاتور، انا غادي نحلو نوريه لكم، ومعاه كان كادو اون بروس. كتلقاو لا ماشين هكا كتجي في هذا الشكل هذا، هي هكا. هنا فاش كنركب لو شارجور هنا في لو سيكتور، هي كتخدم غير بالشارجور، ما كتخدمش ما عندهاش اون باتري باش تشارجا وتخدمي فيها سون فيل، كتخدم بلو شارجور برونشي. هنا كي كتشوفوا عندها لو بوطون باش كتشعليها، كتبركي عليه كتشعل، وهنا لي نيفو دانتونسيتي ديالها. لي نيفو دانتونسيتي باش غادي تخدمي سولون لو تيب دو بو ديالك، لا كولور بلوتو ولا بيغمونطاسيون ديال لي بوال، يعني اللون ديال الشعر ديال ذاتك واللون ديال ذاتك. كتختاري اون فونكسيون ديال هاد لي كريتير هادو، كتختاري لو نيفو دانتونسيتي بيان سور وكتخدمي بيه. من الاحسن ما تبداوش بنيفو مجهد بحال اللي درت انا في الاول. في لي زون اللي عارفاهم لابو ديالهم قاصحه وغليظه بديت جي تيستي بلو 3، وفاش لقيت راسي باللي ما حسيت بوالو، ما حسيت لا بدولور ولا حتى شي حاجه، طلعت لو 4 لو 5. بحال دابا لي جامب لي بغا، لي بغا شويه يسون راهم شويه سنسيبل. المهم لي جامب خدمتهم ب 5. المهم غنخلي هادشي بلاتي ونهضر عليه. غنوريكم بعدا اون بروميير لو لاباري كي قلت لكم ها هو كوم سا. الي براتيك، انا جاني براتيك، ما ثقيلش بزاف و تري براتيك، لحقاش الشده ديالو كتجي سهله، سهله في اليد. وعندنا هنايا جوج ديال الريوس جاوني معاه، دو زومبو. عندنا هنايا لومبو دو كور، هذا الراس ديال الذات فاش كنخدم ذاتي كامله كنخدمو به. لاباري بيان سور كتقدي تخدمي بها، نوريكم، كتقدي تخدمي بها ديفيرونت زون. فوالا كتقدي تخدمي بها ديفيرونت زون، كتقدي تخدمي بها كتخدمي بها لي جامب اونتيير، تخدمي بها لو فيزاج بيسكو كاين لومبو دو فيزاج، وتقدي تخدمي بها لو مايو ولي بور دو مايو، وتقدي تخدمي بها لي زيسيل. بيان سور بالنسبه تقولوا لي واش كتقصح واش ما كتقصحش، انا جاتني سوبورطابل. نقول لكم بالنسبه لي زوندغوا اللي خدت بها سون بروبليم. بالنسبه للوتيليزاسيون، الوغ بعدا نشرح لكم هاد اللوان اللي كاينين هنا. هادو هما اللي هضرت لكم قبيله عليهم فاش قلت لكم بلي لانتونسيتي اللي كتختاري سي اون فونكسيون ديال اللون ديال الذات ديالك وديال لون الشعر ديال الذات. هاد لاباري ماشي الي ديكونسيي، ولكن ما غتصلحش كاع، غادي تكون غير ضياعه ديال الفلوس بالنسبه للناس اللي عندهم اللي عندهم اللون ديال ذاتهم مات، صافي كيكون كحل بزاف. وبالنسبه للناس اللي عندهم الزغب سواء لونو غري او لا لي غوس اللي كيكون عندهم الشعر احمر، او لا لي بلوند كاع اللي كيكونوا عندهم شعر زعر بزاف، لاباري الي تين افيكاس بالنسبه لهاد لو تيب دو بو وهاد لو تيب دو بوال. دونك ابار سا كتخدم بالنسبه لهاد لي بيغمونطاسيون دو بو هادو كاملين. دونك بالنسبه للناس اللي بويض، ماشي تا بويض ماشي تا بلاقو كاع في مره، حتى السمر، اي انكور بيان سور حتى الناس اللي لا واقفه حتى السمر، دونك لي برون. وبالنسبه للشعر دونك كتخدم من الشعر من لا كولور دو بوال كحله وهي غادا كتخفاف حتى اللي شويه زعره، داكوغ. هذا مكان بالنسبه للافيكاسيتي ديالها. الوغ غادي نوريكم كي كتخدم. دونك كي قلت لكم ها هما لي دو زومبو، ها هو هذا لومبو
هذا لومبو كور وهذا لومبو دو فيزاج. دايوغ راه راسمينو عليه باش تفرز بيناتهم. غادي نحلها لكم باش تشوفوا شنو كاين لداخل. هادي غير اون اسوي كيعطيوها معاها باش تمسحي لها العينين ديالها فاش تسالي بها. الوغ فوالا. لتحت كاين هاد لو شارجور هذا اللي هو لو شارجور ديال ليبيلاتور. هادو ما جاوش معاه، انا نقول لكم منين خديتهم. الوغ هنا كان عندي لا بروس. هاد لا بروس هادي ديال فيليبس اللي قلت لكم كانت عندي هنايا، وكان عندي معاها الشارجور ديالها. انا حيدتها باسكو دابا جو لوتيليز صافي درتها في الحمام. وكيجيك معاها فوالا اون تروس زعما بور رونجي لاباريل. هنايا عنده واحد الجويبات فاش كديري لي زومبو ديال الفيزاج وديال لو كور. وكيجيك معاها الكتاب ديال لي انستركسيون ديالها. سمحوا لي ما غاديش نجبدو حيت شيتو في لا تروس وحل بون. الوغ باش ندوي لكم على هاد اللونات هادو، انا ما شريتش لاباري حتى قريت عليها وقلبت عليها مزيان. ديجا لاباري كيقولوا باللي هما ديجا دايرين هنايا بحال دي كلاص، بحال دايرين ديجا دي لونيت ولا دو فيلتراسيون ديال لي غيون اللي كيطلق هاد لاباري، ديال الاشعه اللي كتطلق هاد لاباري. من حيت هاد لاباري هادي راه كتخدم بحال لو سيستيم دو لازير اللي كنديرو في لي سونتر دو بوتي وعند لي جينيكو. سوف كو ما كتطلقش ان غيون بلا ميم انتنسيتي، لحق سي دونجورو باش تخدمي نيشان باللازير وانتينا ماشي بروفيسيونيل. دونك هما شنو كيديروا؟ كيسميوها لا لوميير بولسي. سي لو ميم برانسيپ باردون، ولكن غير هو الا بغينا نقولوا مخفف شويه في لا كونسونطراسيون ديال دوك لو غيون. لو لازير لي غيون ديالو كيمشيو عموديين مجموعين وعموديين كيضربوا في لو بوال. هادي الغيون كيخرج عمودي وكيتشتت باش ما كيكونش انطونس بزاف، باش ما يحرقكش وتصدقي خارجه على لابو ديالك. سي تو. الوغ كنت كنقول لكم علاش دويتكم على لي غيون لحقاش نتوما بيان سور عارفين باللي سي با كونسيي باش انك تخدمي بلا بروتيكسيون ديال لي زيو باللازير. هادشي علاش دويتكم على لي غيون. الوغ هما دايرين ديجا بيسكو هما دايرين هاد لاباري بور اوتيليزاسيون ا دوميسيل، زعما دايرينو باش الناس يخدموه في الدار. دونك شنو دايرين هما ديجا ان فلتر بحال داك لي لونيت اللي كنديرو في لي سونطر الا كنتي غتخدمي باللازير. سي لو ميم برانسيپ ان فلتر. انا برونشيتها في لو سيكتور. غنوريكم كي كتشعل. دونك باش كتشعل كتبركي لها غير هنا فوالا هي شعلات. باش تطلع هي ملي كتشعليها كتدار بلانطونسيتي 1، كتدار بلو نيفو 1 باش تطلعي لها لو نيفو. كتبقاي تبركي غير في هذه باش كتشعليها حتى كيطلع لك لو نيفو لو 5 باغ اكزومبل. هنا هي لافونتاج ديالها انها ما كتضربش، واخا نضرب بها انا وانا ما حطاهاش على ذاتي ما كتضربش. بيان سو ها هو هذا اللي باش كنخدمها. ها نتوما غير باش تشوفوا انا واخا غادي نضرب ما كتضربش. علاش؟ حيت هما دايرين لها هنايا دايرين لها واحد لو سيستيم ديال حتى كتحس بالذات ديالك عاد هي كتخدم. الوغ وفاش كتحطيها على الذات ديالك اوتوماتيكمون الا ما كانتش محطوطه مزيان هذا يا اما ما كيشعلش يا اما كيشعل احمر. صافي دير انها ما محطوطاش مزيان. باغ كونطخ ملي كتحط مزيان كيولي هذا ابيض عاد تقدري تضربي بها. غادي نطفيها كنبقى غادا وكنبرك. غادي ندوي لكم على الافيكاسيتي ديالها. الوغ هي فاش قريت لها الكتاب ديالها كيقول لك باش تخدمها خاصك ماشي ما ديرش لا سيروم. شنو كاتبين عندك دو ميثود باش تخدم بها. خاصك تابيلا ديجا قبل، ما يمكنلكش تخدم بها بلا ما تابيل. علاش؟ لحقاش هي في لو سيستيم ديالها ولا في زعما كومون هي كيفاش هي كتخدم. فاش داك لي غيون كيخرجوا وكيضربوا لو بوال، شحال ما وصل داك الغيون ولا شحال ما وصلت داك الاشعه وصلت لاغاسين
تما فين كتكون ليفيكاسيتي مزيانه فاش كتوصل لاغاسين شنو كدير هي لاغاسين اي باش ندوي لكم على هاد القضيه حتى هي حيت انا كنت غلطه فيها كان كيكتبوا عليهم ايبيلاسيون ديفينيتيف هاد لي زيبيلاتور هادو ماشي ايبيلاسيون ديفينيتيف ماشي زعما ماشي لازاله الشعر بطريقه نهائيه هما كيعملوا على غوتاردي لا روبوس ديال لي بوال يعني انهم كيعملوا على انهم ياخروا وتيره نمو الشعر سيتادير فاش كتضرب الاشعه كتمشي لاغاسين شنو كدير هي بحال كدير كتنوم داك لاغاسين دو فاصون ان داك لاغاسين ما غاديش تكبر ما غاديش ترجع لا فاز ولا المرحله ديال لا كرواسونس فكتبقى ناعسه دونك ما كتكبرش ما كتخرجش على اللحم اوتوماتيكمون نتينا ما كتبانلكش دونك راكي غازي راكي مابيليا هما شنو كيقول لك خصك تابيلا علاش لحقاش شحال ما لو بوال ما كانش خارج شحال ما الشعره ما كانتش خارجه على الجلده الاشعه كتمتصها الشعره نيشان لاغاسين وكتكون بلوز افيكاس يعني كتعطي نتيجه احسن اما الا كانت الشعره خارجه على اللحم الاشعه كتمتصها الشعره وبيسكو الشعره مادام الشعره طويله دونك ما كتوصلش يا اما ما كتوصلش كاع للجدر يا اما كتوصل ولكن بنسبه قليله لحقاش الشعره كتكون بصاتها كامله وكتوصل بنسبه قليله للجدر دونك من الاحسن كيقول لك خص ديجا ديري ليبيلاسيون ديالك ديري داك سوا التغازاي ولا ديري لاسيغ دايوغ كاتبينها بحيث انا فاش كنت كنقلب كان كيقول لك لا ما تخدميش لاسيغ في داك الكتيب اللي عاطين قال لك عندك دو ميثود تقدري تخدمي لو غازوار العادي او لو غازوار الكتريك اولا تقدري تخدمي لاسيغ الا خدمتي الغازوار فاش كديريه هما دايرين في الكتاب انك تو تو غاز كتغازاي اليوم ودوزي 24 اور عاد ديري لا سيونس ديالك بليبيلاتور وإلا درتي لاسيغ كيقول لك درتي لاسيغ اليوم تسناي 2 جور 48 اور 48 ساعه عاد ترجعي ديري لا سيونس ديالك بليبيلاتور علاش لحقاش فاش كتغازاي اوتوماتيكمون الشعره بحال كتدخل في واحد لافاز ديال انها كترتاح وعاد كترجع لمرحله النمو دونك هما داكشي كيقول لك تسناي 24 اور ولا 48 اور على ما الشعره تغبروني ترجع تدخل في المرحله ديال النمو عاد باش نتينا تبداي تخدمي بها باش كيكون ليفيكاسيتي اكثر الوغ انا فاش كنت كنشوف لي فيديو كان كيقول لك لا ما ديرش لاسيغ واخا في الكتاب كان مكتوب لاسيغ قال لك لا ما ديرش لاسيغ لا درتي لاسيغ كتضيع لك ليفيكاسيتي ديال لا لوميير بولسي وداكشي دونك مشيت درت بحال اللي قالوا درت الغازوار ساشون تري بيان كو انا ما كنستحملش الغازوار انا دوبي لو طون كنخدم ديما لاسيغ لحقاش الغازوار كيدير لي دي رياكسيون الرجيك كيدير لي حساسيه حبوب احمرار بزاف ديال الحاجات ما كنسوبورتيش اضطريت انني ندير الغازوار كيقول لك اللي بغى العسل يصبر القريص نحل درت الغازوار وخدمت بليبيلاتور الوغ باش نكون صريحه معكم بالنسبه للنتائج في منطقه ديال اليدين بالغازوار اعطى ريزولطا درت الغازوار ومن فوق منه درت لا لوميير بولسي صراحه الله عطى ريزولطا ديجا بانت لي لو ريزولطا ابري لا بروميير حتى لا دوزيام يوتيليزاسيون بان لي لو ريزولطا وزوين بزاف باغ كونطخ في بلايص اخرين بحال المايو بحال رجليه بحال لي زيسيل سي فري انا هاد البلايص هادو بثلاثه بيهم في شي مناطق ما بقاش كيبان لي الشعر باغ كونطخ في شي بلايص كان مازال وجاني بحال قصاح وبدا كيديرونجيني بانوا لي بحال لي ريزولطا تقالين دونك ديسيديت انني ندوز ونجرب لاسيغ وهنا فين بداو كيبانوا لي ريزولطا مزيان فاش بديت كندير لاسيغ وكندير لا سيونس ديالي بداو كيبانوا لي ريزولطا مزيان شنو كنت غنقول لكم فوالا كي قلت لكم فاش بديت كندير لاسيغ وكندير ليبيلاتور بداو كيبانوا لي نتائج حسن من الاول بالغازوار دونك ديسيديت انني نكمل بلاسيغ بيسكو سي ميو بالنسبه للخدمه كي كديري تخدمي بها كيقول لك ديري بحال دابا لا سيونس ديالك اليوم وتسناي 15 جوغ تسناي 15 يوم جوج ديال السيمانات وتعاودي ديري لا سيونس الثانيه حتى كتوصلي للسيونس الخامسه حتى كتوصلي الحصه الخامسه بهاد لاباري فاش كتوصلي لا سيونس الخامسه نورمالمون كيقول لك في الكتيب انك ملي كتوصلي لا سيونس الخامسه ما كيبقالكش يكبر الشعر في ذاتك وهنا كيخصك غير دي سيونس دونتروتيان كيخصك حصص ديال اش كيقولوا لها الصيانه مهم باش زعما تبريزيرفي داك لي ريزولطا باش تخلي داك لي ريزولطا يدومو كتبقاي ديري اون سيونس يا اما كل شهر يا اما كل شهرين
على كل وحده وعلى حسب لا بيلوزيتي ديالها، على حسب الشعر ديال ذاتها كي داير، واش كيكبر دغيا ولا لا. هذا مكان هما باش يسهلوا عليك شنو دايرين. كاينه واحد لابليكاسيون كتيليشارجيها ديال اي بي ال فيليبس، وهذيك لابليكاسيون كتبقاي فوق ما ديري لا سيونس كتسجلي لا سيونس، وهما كيديروا لك ان رابيل. سا فو مثلا درتي لا سيونس اليوم وخصك تعاوديها ابري 15 جوغ، راسهم ابري 15 جوغ كيديروا لك ان رابيل بلي خصك تعاودي ديري اون سيونس انسي دو سويت. عاوتاني ملي وهما اوتوماتيكمون ديال فيليبس لي زوين فيهم في داك لابليكاسيون انهم ديجا مبروغرامينها دو فاصون انها كتعطيك انك فوالا هنا خصك ديري اون سيونس كل 15 جوغ، فاش كتوصلي لا 5 سيونس كيولي يدير لك ان رابيل كل شهر اي انسي دو سويت. لاباري فيها 250,000 فلاش، فيها 250,000 فلاش شعاع، وكاتبين باللي هاد لاباري ب 250,000 فلاش غتصايب لك دات كامله بوندون 5 سنين، بوندون 5 ans. هادشي اللي كاتبين فيها. الا تبعتي بيان سور الوتيره بالخدمه بها اللي عاطينك، كتدوز لك 5 ans.